في تداخل دوائي خطير جدا بيحصل، وانا شفته شخصيا على المستوى الشخصي. ان حد مثلا عنده حمى البحر المتوسط اللي هي الاف ام اف وبياخد كولشيسين، او عنده النقرس وبياخد كولشيسين برضه، ويجي عايز ياخد العلاج بتاع الميكروب الحلزوني اللي هو العلاج الثلاثي، وفي الماده الفعاله اللي هي كلاريسرومايسين. الاثنين دولت مع بعض، الكلاريسرومايسين والكولشيسين دولت ممكن يعملوا مشكله كبيره جدا، لان الكلاريسرومايسين هيمنع خروج الكولشيسين من الجسم، فبالتالي هيزود نسبته في الجسم، وده ممكن يؤدي لا قدر الله للموت، لان الحاجه دي بتبوظ كرات الدم البيضاء. طب الحل ايه؟ الحل ان انا هوقف الكولشيسين لو انا بتعالج من الميكروب الحلزوني، او ان انا اخد اي حاجه لعلاج الميكروب الحلزوني ما فيهاش ماده الكلاريسرومايسين. وصلى على الحبيب.